اهلا وسهلا خوتي خواتاتي العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير وعلى خير. كنتمنىكم تكونوا بخير وبصحه جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو للنهاية. كنتمنىكم تكونوا دوزتوا اياماتكم العيد كاملة بخير وعلى خير مع عائلاتكم، مع وليداتكم، مع الاهل والاحباب، وكنتمنىكم تكونوا دوزتوا ديك ايام الحر بخير وعلى خير، وكنتمنىكم تدوزوا حتى هاد العطلة هذه كاملة ان شاء الله بخير وعلى خير، وما تشوفوا فيها غير الخير وغير الافراح والمسرات ان شاء الله باذن الله. بغيت نشكر الناس اللي انضافوا لقناتي هاد الايام، تقريبا شي 3 ايام 4 ايام هادي. كنقول لكم مرحبا بكم، شرفتوني ونورتوني، لهلا يخطيكم، بارك الله فيكم. كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم يا ربي. والناس القدام طبعا دار داركم، لهلا يخطيكم حتى نتوما عليا، نتوما هما مالين الدار. كنتمنىكم غير تزيدوا تشجعوني اكثر واكثر، وما غادي يكون غير الخير ان شاء الله باذن الله. اليوم غادي نشارك معكم هذا الفيديو هذا ديال التتمة ديال العيد، الشواط ديال الراس والقديد والكرداس وكذا. الصراحة الله كانت عندي ال connexion هنايا في البلاد شوية ثقيلة، وقلت صافي بلاش ما غنبارطاجيش معكم حيت تعطلت عليكم، وصافي قلت صافي بلا ما نحتاج انا نضيفو، ولكن بقاو عليا البنات لا غير ديري غير ديري، ودابا غنتقاسموا معكم. البنات شوفوا خرجت نطلع على حاتم وما لقيتوش كيدير، ها ما شافنيش دابا. شاف حاتم اش كدير؟ ما جيتي هنا؟ شوف شوف، لا حول ولا قوة. وهاد العافية اللي كتضيع هناش، وراه بتحط عليها الراس، راه الراس حط عليها الراس. ومشيتي هنا الشمس، علاش ما مشيتيش ليه الدار؟ ها حيد لا الصباط، حيد لا الصباط دابا. لا خشي الموس هنا، عندك موس ماضي. لا خشي في هنا هنا وبيتقع. خشي خشي خشي، خشي الراس هاكاك هاكاك وبيتسلت. يلا عاون، عندك ماضي الموس. اجي بعدا خشي، دير حط الراس، حط الراس، حط الراس. ما خدمتش نلقى كيف ندير. هذا هو الراس خريفنا. إيه. كتخلي دابا كتفوت العافية. يا الهي، خلي الطنقه دابا. التصوير غيجيكم البنات كاع مرون، ولكن قبلوا عليا ما لقيتش كيفاش ندير نصورو. عندك موس واحد؟ راه لي شي موس، ها شي موس. انا هنا في الظل ولكن انت اللي في الشمس. ها الشمس ديك الساعة كون درتي لهيه ماشي هنا، ما شفتكش، ما نخليكش تجي لهنا. واخيرا طيرتي لي صباطو. ارى داك الموس، هذاك الموس نوريك. عرفتي باي سخن ليا التليفون مع الصهد. لا هاتي البنات خصني نجيب هذيك سميتو باش مابقاش نتحرك لكم. انت جدي هاد الحولي مسكينه حاتم هنايا، كاش كدير ليه هكا؟ ياك دير الشبكة. ما حادقش. انا نهنيك منه. انا اش درتي ليه دابا؟ ها هو باش ما يتمرمدش، وراه باش ما يتمرمدش كدير ليه سميتها هادي. اش ديك الشبكة اللي قلت لك كاينه في ديال الحمام؟ كره سخونة لي، اي سخونة كاع. داك الستر عافاك عندك يديك، الله يرحم لك وادير الامانة، الله يسترها تتخاف. انا كنت باغية نشوطو ونخليه حتى يجي مول الدار ويصاوب. عندك عافاك عافاك. عرفتي مجيت الصباح راه ضربوا الموس، راه مشى من عندي حالته. شتيه؟ ماشي ضربوا الموس، قال ماشي الموس هذا، ركلوا الحولي بني بيت تذبح وحيداتي. ما عرفت كيف بقات ليه يديه. عرفت تيبان لي انا سميتو، قلت ليه مالك؟ قال لي راه درت ليه الدواء، وعقدتو ليه باش ما صافي. حاتم هذوك بركة عليهم، بركة. قال لي حاتم نضرب المقده، قلت ليه لا ما ديرش مقده، غادي دايرة ماضيه بزاف باقا جديدة. قلت ليه لا نكون بحال طرا لك كيعمك الصباح وسخاني نقرانو ياك. ما عطاتك حتى الزيف، ما عطاتك حتى، ارا لي الزيف، ها هو الزيف، راه قلت ليه جيب الزيف باش نشد اكم بركاك. شد بالزيف قرونو سخان. راه يعطيك الستار، يرحم والديك. انا ندير تفتحيه ولا تبدليه؟ لا لا نحطو حتى تيتشوط مزيان، باقي ما تشوطش ديك البلاصة اللي جيت القرون. اي اي سخون بزاف كاع. تقلبيه نحطو على هنا على هكاك. حاتم دار المناصب بعاد وجيت لقيتو صاوب هاد الشيء. صافي قلب الجهة اخرى. بركتي على تردتها بيضة. يلا شوف هذا صافي، يلا هز. كتقولوا لي حاتم كي جاكم التشواط ديالو، قالك والله لا دارت لك شي بنت مبتدئة بحال هكا ما غديرهاش. وي كاين البنات تبارك الله اللي حادقين، لا لا ما يتسالكش تبارك الله عليك. صافي راه غير يتغسل ويتقسم ويولي هو هذاك. صافي في هاد العشية فاش كملنا الراس تشوط وتغسل وتقاد، رديتو هذيك الساعة يتبخر. صافي وبقى ليا غير القديد هنا راه خليت حتى العشية دابا ساليت ليه. صافي ودرتو غير طريفات هكا رقاق مضر لي صاوبو، كتديري شرائح رقاق بزاف باش تدخل ليه الملحة وما تخلي حتى شي بلاصة تكون ما مضروباش. بالنسبة للناس المبتدئين بطبيعة الحال انا كنهضر مع الناس المبتدئين، بحال البلايص اللي كيكونوا العظام هكا غلاطه هما كتضربيهم وتفلحيهم باش يشبعوا ملحة مزيان، حيت هو الا بقى شوية غليظ ولا اللحم غليظ ولا شي بلاصة فيها العظم راه غادي يريح. من الاحسن تضربيه مزيان تخليه رقيق رقيق عاد باش تشبعيه ديك الساعة ملحة. انا كندير الملحة والخرقوم البلدي والقزبر اليابس وواحد شوية البزار هكا باش ما تكونش فيه واحد الحشرة كتكون شوية مصوفه. رغم اننا هذاك تيوقع غير للناس اللي كيخليه واحد المدة. انا راه القديد عزيز عليا ومول الدار خصوصا كيحمق على القديد، تقريبا راه كنديرو بزاف. راه ما دركا الا طاب راه ما يجي فين يوجد ان شاء الله عاشوره حتى يلقاني انا راه صافي بغيت نسالي، حيت كنديرو بزاف. مول الدار تيحمق عليه هكا في الطويجنات وفاسميتو، وبعد مرات كنديرو في التريد، بعد مرات كنديرو في هذا كسكسو، بعد مرات غير هو الخضيره وحق الله العظيم كتجي ما تشبعوش منه. هذا علاش كندير انا فيه غير هاد القوام فقط، كندير لهم واحد شوية الزيت Lesieur. كاين اللي ما كيديرش في الزيت Lesieur تيقول لك على ود الريحة، مع المدة كيدير شي ريحه. انا كي قلت لكم راه ما كنخليهش شي مده كثيرة، راه دغيا تيتسالى في ساعته. ايوا شبعوه الملحة مزيان مزيان مزيان. كاع البلايص اللي يكونوا شوية غلاض ولا شي بلاصة هكا حاولوا تدخلوا لهم مزيان هذوك القوام، شوية زويته بلديه وعركي عركي ملعكي مزيان. انا هنا يدي راه كانوا فيها شي ضرابي، راه ما نقولش لكم مع الملحة، والله الا راه كنفرك غير بزز ديك الملحة حرقاتني ما قدرتش نكمل. المهم تتبقاي تتمعكيهم هكا بيديك، والبلاصه اللي بانت لك هكا شوية غليظة دخلي لها شوية الملحة وبقاي مستمرة. وهذاك البزار كي قلت لكم راه ما تيخليش هذيك البخوشه اللي كتكون شوية تتبان لك بحال مزغبه، هذيك تتكون بزاف غير في سميتو غير في القديد، هذيك كتكون غير ملي ما كيكونش ما تيملحوش داك القديد بزاف ولا شي حاجة هو اللي كيكون هكاك. واخا شفتوا هاد الملحة هادي راه ما يجوكمش ثاني في المذاق راه مالح بزاف ولا شي حاجة، يا كتجبديه تتكبي عليه الماء الطيب تخليه راقد واحد شوية صافي تتغسليه باش ما تكون فيه شي غبرة ولا شي حاجة، وكديريه في الطنجره ديالك ولا طويجين ولا شوفي انت على حسب شنو بغيت ديري فيه. صافي انا هكا راه ملحتو مزيان، وكي قلت لكم هاد القوام هادو راه كتخليه. هو داك العام درتو بالثومه، هذا العام ما درت فيه لا ثومه لا والو، حتى في الطبيب بهاد القوام هادو باش اللي درتو فيه يجيني هو هذاك تيناسب. درتيه في كسكسو تيجي هو هذاك، درتيه في الطويجن يجي هو هذاك، التريد، اي حاجة درتي فيه تيجي بنين. جربوا بهذه الطريقة هذه اللي عطيتكم وغادي تعجبكم وغادي توليو مدمنين عليهم. هنا من بعد ثاني الكرشه ما غسلتها مزيان البنات، راه كنت غنتقاسم معكم الكرشه فاش غسلتها وداكشي، ولكن لقيت ما صورتش بهذا التليفون هذا، صورت بالتليفون القديم جاتني فيه الاضاءة شوية ناقصه، ما عجبنيش وما بقيتش حطيته معكم، قلت صافي فايته مقاسمها معكم في الفيديو، راه كاين عندي في القناة اللي بغى يشوفها وصافي. هذه الكرشه والمصارن وديك الكنبس كنقولها الهبيله والريه مصارن، هادو كلهم درت لهم خلطه واحدة اخرى، درت فيهم غير القزبر اليابس والملحه، وتا هي درت فيها واحد شوية الزيت. هذه تا هي خليتها غير بهاد القوام هكا صافي باش يجيكم الكرداس الثاني بنين. بهاد الجوج خطوات اللي قلت لكم كيجي بنين بنين. تبعوا هاد الطريقة وغادي تشوفوا ما تشبعوش من القديد ديالكم. انا راه هنا راه ما درت ليه لا زعفران لا حتى شي حاجة، القزبر اليابس واعر في اللحم ولا في القوام ولا في اي حاجة، كيجي القزبر واعر. انا كنحمق على القزبر اليابس يكون في الطياب ديالي دائما، كتلقاه حاضر في المائدة صافي. وشرملتهم مزيان مزيان صافي، خليتهم دخلات لهم القوام مزيان مزيان، دخلتهم في كاع البلايص وبقوة الملحة صافي، وغطيتهم بالسلوفان وخليتهم الليل كامل راقدين حتى الغد ليه في العشية. تيبان لك هاد القديد والكرداس كيطلق واحد الماء صافي، عاد تتهزيه وتتنشرح. انا البنات هنايا كان جات عندي واحد السيدة ومع جالسة حدايا ما قدرش نهز ونصور قدامها صافي، ما بقيتش شاركت معاكم سميتو، ما بقيتش شاركت معاكم ديك الطريقة ديالي فاش كنلوي وداكشي. المهم راه كلشي كيعرف يلوي الكرداس وكلشي كيعرف يقد هاد القديد هذا كيفاش تنشريه وصافي. المهم كاين اللي كيديروا في العلاقة، كاين اللي كله كيدير لي، انا كنشرو غير في الحبل ولا كندير ليه شي قصيبه والقنبه وكنلصقو، تندير ليه زويف وتنغطيه وتنخليه هكاك حتى كينشف صافي، وكنجمعو كنحيدو كنديرو في ال congélateur. كان كل ميكا كنجمع فيها مثلا شوية شوية، ولا كنديرو في شي سوبيره كبير. حلي حلي من هنا. هذا البنات درتو على ود الدبان وعلى العجاج، واخا الزيف ماشي زعما كيرد شي عجاج، ولكن المهم يحافظ عليه شوية ماشي بحال. وحتى الكرداس تا هو درت ليه هكا، ها هو الكرداس، المهم ما يحطش عليه الدبان، هذا هو اللي مهم. كندير ليه هكا وتنحط عليه هاد المقابط هكا باش ما يدخل ليه والو. هاك صوبي حتى غطيه مزيان، طوي طوي هكا مع البرد صافي. المهم هكا درت ليه. ما بقيت صورت معكم البنات فاش كنت كنشرو، والله الا ما عرفت شنو دهاني، واش كانت معايا واحد السيدة وما المهم ما شاركتش معكم الطريقة فاش نشرت وداكشي صافي، كنت مزروبه ومضغوطه. المهم راه كلشي كيعرف ينشر هاد القديد والكرداس راه باين. ايوا اختي ولا خويا الا وصلتي حتى لهنا كنقول لك شكرا بزاف بزاف. ما تنسانيش من les likes البنات والوليدات، الله يحفظكم والله يخلي لكم مواتكم واللي عزيز عليكم يا ربي. تعاونوا معايا وبارطاجيو القناة الله يسهل عليكم. ما تنساونيش كي قلت لكم من les likes وال partage، الله يفاجئ على كل واحد يا ربي يا كريم. وكنوعدكم انني راه مسجله شي فيديوهات هنا في البلاد واعرين غادي يعجبوكم، غادي نحطهم لكم في القريب ان شاء الله. والهلا يخطيكم. وكنقول لكم كي قلت لكم في الاول مرحبا بكم، حتى دابا مرحبا بكم بالسلام مرحبا. وما غادي تشوفوا ان شاء الله غير الفيديوهات اللي غادي يعجبوكم. ايوا كنتمنى الفيديو ينال الاستحسان ديالكم، والى اللقاء وتهلاو في ريوسكم الى الفيديو القادم ان شاء الله. شي حاجة واعرة top du top غتعجبكم بزاف بزاف. مع السلامة، استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.